عليك مني سلام الله أبدا. ما في فقير وما في محتاج إلا بوقف معه، وهلا أنا محتاج يا رب يا رب وقف معي. ما بدي أقتل ابني، ما بدي أقتل أي حدا، بس أنا ما عاد أقدر بكون من ضعفي. عم أدعي لك، عم أدعي لك وأتضرع لك، ما تكسرني ولا تبهدل شيبتي بعد العمر. بجاهك يا ست وبجاه كل الأولياء الصالحين تتحننوا علي بآخرة عمري وما تمسحوا بكرامتي الأرض. يا رب يا